tous, j'espère que tout va bien. مرحبا بكم في la deuxième vidéo في la chaîne. نتمنى ان شاء الله تفهموا هادشي اللي غادي نخدم معكم تستافدوا منه ان شاء الله. دونك هاد لا فيديو هذا خصصتو لا فورس دو فونت، غادي نخدموا فيه اول اكزرسيس في لا فورس دو فونت. نبداو نقراو لينونسي كالتالي. قالك l'entreprise Electro désire développer la commercialisation de ses produits dans une région composée de 5 secteurs. قالك هنايا عندنا l'entreprise Electro بغات تطور la commercialisation ديال لي برودوي ديالها في واحد لا ريجيون اللي فيها 5 ديال السيكتور، كتنقسم ل 5 ديال السيكتور. Donc, à partir d'une analyse de la fréquence de visite par secteur, elle souhaite connaître la taille de la force de vente qui lui permettra de visiter tous les secteurs de la vente. Donc, دارت واحد l'analyse de la fréquence des visites par secteur و كتمنى دونك تعرف لا تاي د لا فورس دي فونت، يعني العدد ديال لي فوندور اللي غادي يخصوها باش تقدر تدير لي فيزيت لكاع هادوك لي سيكتور دو فونت، يعني لكاع لي كليون اللي كاينين في هذيك لي سيكتور. دونك لا سويت عندنا هنا واحد الطابلو هنايا فيه لي بوين دو فونت. قلنا عندنا 5 ديال لي سيكتور وعندنا نومبر ديال لي كليون. دونك شاك سيكتور فيه واحد لو نومبر ديال لي كليون. السيكتور الاول فيه 40، السيكتور الثاني 135، المهم 5 ديال لي سيكتور. و هنايا نومبر ديال لي فيزيت اللي تيداروا لشاك كليون في هذاك السيكتور. دونك هنايا نمشيو لا سويت. عندنا هنايا قالك لي فوندور ديال لونتربريز اون 5 سيمين دو كونجي بايي باغ اني. قالك هنا لي فوندور عندهم 5 ديال لي سيمين ديال الكونجي بايي في العام. Donc, les responsables commerciaux organisent des séminaires de formation 2 semaines par année. Ça y est, formation 2 semaines في العام. Et des salons 1 semaine par année. Les vendeurs sont en clientèle 4 jours par semaine. Donc, c'est dire les visites. Mais les vendeurs ou les commerciaux sont en clientèle. Le nombre de jours. Les visites. Après, le vendredi est réservé aux réunions. Elles réalisent en moyenne 5 visites par jour. Donc, le vendredi, ils diront en moyenne 7 visites par jour. هاد l'exercice simple واخا يبان لكم كثرت الكتابه وكذا راه très simple. عندنا 3 ديال لي كيسيون. كيسيون الاولى قال لك déterminer le nombre de visites nécessaires pour visiter tous les secteurs de vente. Donc هنا خصنا نكالكوليو لو نومبر ديال لي فيزيت، يعني العدد ديال الزيارات ياك العدد ديال الزيارات اللي خاصنا نديرو لكاع لي سيكتور دو فونت. دونك هاد لو نومبر دو فيزيت نيسيسير بور فيزيتي كدا لي سيكتور دو فونت ولا لي كليون تنخدمو في لو طابلو. علاش؟ يعني لي دوني اللي خاصنا باش نخدمو هاد لا كيسيون لو نومبر دو فيزيت نيسيسير كيعطيونا نومبر دو كليون او نومبر دو فيزيت اللي تنديرو ليهم. دونك لا ريبونس كوم سويت. اش تنديرو؟ تناخدو نومبر دو كليون مولتيبيي بار نومبر دو فيزيت كتعطينا نومبر دو فيزيت نيسيسير غير باش نديرو فيزيت لهداك السيكتور. دونك غادي نكملو الطابلو كامل كاع لي سيكتور نومبر دو كليون في نومبر دو فيزيت 40 فوا 8 ونكملو لو طابلو كامل ونجمعو التوتال. La question الثانية فيها قالك déterminer le nombre de visites disponibles par vendeur. يعني شحال العدد ديال الزيارات لي فيزيت اللي يقدر يديرهم ان فوندور بوتونسيال دا فوندور ولا disponible par vendeur اللي تيديرهم ان سول فوندور. دونك هنا غادي نمشيو لينونسي ديالنا اللي عطينا فيه لي دوني كاع داكشي اللي تيديرو لي فوندور. دونك قالك هنا لي فوندور عندهم 5 سيمين دو كونجي وكذا. هنايا هاد لا فراز هادي ماشي زعما لي فوندور كاملين جمعنا التوتال ديالهم كاملين تيديروا 5 سيمانات ديال كونجي. نو هنا راه شاك فوندور عنده 5 سيمين دو كونجي باش ما تغلطوش في هاد لوكا. دونك باش نخدمو لو طون ديسپونيبل بور لي فيزيت كي غنديرو نورمالمون هنا ما عندناش نومبر ديال لي سيمين توتال اللي تيخدموها في العام. دونك ملي ما تتكونش تنخدمو ب 52 سيمانه
هذه ديال ليجيسلاسيون. دونك تنخدمو ب 52 سيمانه، تنهزوها تنقصوا منها هادوك لي سيمين اللي ما تيخدمهمش لو فوندور، لي سيمين ديال كونجي ولا المالادي ولا اي حاجه ولا لابسونس وكذا تنحيدوهم. دونك ملي غادي نحيدو لي سيمين اللي ما تيخدمهمش ولا اللي ما تيكونش فيهم، عندنا هنايا قال لك لي فوندور سون اون كليونتيل 4 جور بار سيمين. دونك 4 جور بار سيمين. عندنا حنايا ملي غادي نقصوا هادوك لي سيمين اللي ما تيخدمهمش غادي يخرج لينا واحد لو نومبر اللي هو نيت. دونك صافي هذاك يعني هادوك لي سيمين تيخدمهم، يعني ما بقات شي حاجه غادي تنقص في لي سيمين صافي. دونك هادوك لي سيمين هذاك لو نومبر نيت ديال لي سيمين غادي نضربوه في نومبر دو جور ديال لي فيزيت. داكوغ غتعطينا واحد لو نومبر ديال لي جور. دونك ملي غادي نخدمو لي جور عندنا قالك 4 ايام ديال لي فيزيت. لو فوندردي تيدير لي ريونيون. دونك نورمالمون تيخدمو 5 ايام في السيمانه، عطاوناهم 4 ايام اللي غادي تيدير فيها لي فيزيت. دونك هذاك الجمعه حنا ما عندنا ما نديرو به صافي، راه غير حددوا لينا هذاك لو فوندردي اشنو تيدير فيه. Après, il réalise en moyenne 7 visites par jour. Donc, avec le nombre de jours les réخرج غادي نديرو multiplier par 7 ديال les visites par jour باش نعرفو le nombre total ديال les visites اللي تيدير في النهار. داكوغ غادي نمشيو دابا بالنسبه لا تاي اوبتيمال. غادي نهبطو دابا نشوفو لا كوريكسيون ونعطيكم القاعده ديالها. دونك لا كوريكسيون كوم سويت. دونك هذه هي لا كوريكسيون. قلناها هما لي سيكتور ب5. نومبر ديال لي كليون اللي عاطينا في الطابلو الفوق ها هما نومبر ديال لي كليون، نومبر ديال لي فيزيت. قلنا غادي نضربوهم في بعضياتهم باش ناخذوا لو نومبر توتال ديال لي فيزيت انويال. دونك ها هو الطابلو، زدنا واحد لا كولون ها هي نومبر ديال لي فيزيت توتال. خدمنا 40 فوا 8 وكملنا الجدول كامل حتى لافا، وجمعنا نومبر ديال لي فيزيت توتال انويال يعني هادو ديال العام ديال لي فوندور كاملين. صافي هذه كيسيون الاولى تري سامبل. تنضربوا نومبر ديال الكليون في نومبر ديال لي فيزيت، يعني كاع لي سيكتور ولا كاع لي ريجيون على حساب لو كا شنو فيه. سي بون تعطينا لي فيزيت توتال انويال. ابري غادي نمشيو لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه فيها لو طون ديسپونيبل بور لي فيزيت. هي اللي قلت لكم الا ما عطاوناش نومبر دو سيمين اللي تيخدموا فيها في العام تناخذوا 52 سيمانه، تنقصوا منها لي سيمين اللي ما تيخدمهمش. ابري هذاك لو نومبر اللي تيخرج لينا هنا خرجت لينا 44 سيمانه في العام. خدينا هذيك 44 ضربناها في 4 ايام ديال لي جور ديال لي فيزيت. الا عقلتوا ها هي 4 ايام ديال لي فيزيت 4 جور اون كليونتيل. سي بون غادي نهبطو دابا نخدمو نومبر ديال لي فيزيت بوتونسييل بار فوندور. هذيك 176 جور غادي نضربوها في 7. هادوك هما لي فيزيت اللي تيديروا في النهار. دونك ضربنا نومبر ديال لي فيزيت في النهار في نومبر ديال النهارات باش نعرفوا شحال لي فيزيت توتال اللي تيدير لينا في هادوك النهارات. يعني هذا هو سميتو ديالها بالدارجه باش تفهموها. خرجت لينا 1232 فيزيت. سي بون دابا عندنا هنا شنو خدمنا في هاد لا كيسيون الثانيه. في هاد لا كيسيون الثانيه خدمنا لو نومبر دو فيزيت ديسپونيبل بار فوندور، ولا كيسيون الاولى خدمنا نومبر ديال لي فيزيت انويال توتال ديال لي فوندور كاملين. سي بون لا كيسيون الثالثه قال لك كالكولي لا تاي اوبتيمال ولا ديتيرميني لا تاي اوبتيمال de la force des ventes. ça veut dire nombre ديال لي كوميرسيو. شفتوها راه مدايرينها لكم entre parenthèses. déterminer la taille optimale de la force de vente ça veut dire nombre ديال لي كوميرسيو. après انا كتبت لكم القاعده هنايا. la taille de la force de vente se calcule comme suite. تناخذوا nombre ديال لي فيزيت توتال annuel nécessaire divisé par nombre potentiel de visites par vendeur et par année. هاد سلاش تتعني par vendeur par année. d'accord. دونك غادي نطبقوا القاعده. قلنا nombre ديال لي فيزيت توتال annuel nécessaire هو اللي خدمنا في الطابلو. d'accord.
ابخي دابا عندنا لو نومبر بوتونسيال دي فيزيت، هو اللي خدمنا فاش خدمنا لا سمان و لي جور لي فيزيت وكذا. هذاك هو لو بوتونسيال دان سول فوندور ديال لي فيزيت. داكوغ، دونك غادي نقسموهم على بعضياتهم، غادي نقسمو لو نومبر توتال انويل ديال لي فيزيت على النومبر ديال لي فيزيت ديال ان سول فوندور في العام. دونك هي هادي 2949 هي اللي خرجت لينا في الطابلو هنايا. نكهبطو نكملو، قسمناها على 1232 فيزيت اللي خرجت لينا هنا باغ فوندور. دونك في الاول في الطابلو انويل ديال لي فوندور ديال لونتربريز كاملين، وهنايا ديال ان سول فوندور. دونك لا تاي اوبتيمال هي خرجت لينا 2.39 سوا 3 فوندور. هاد 2.39 شنو تتعني؟ دونك الكالكول تتعطيكم ابري الفيرغول بعد لما خدو جوج ديال لي شيفر. دونك يعني جوج ديال لي فوندور، وهاد 39 ما يمكنش نحطوها هكا ونسكتو، ما يمكنش نقولوا جوج ديال لي فوندور و 39. دونك 39 شنو؟ دونك غادي نديرو يا جوج ديال لي فوندور يا ثلاثه لي فوندور. الا لونتربريز اختارت انها دير جوج ديال لي فوندور، دونك راه غادي يبقى واحد العدد ديال لي فيزيت. دونك غادي خصها تعمر هذاك لو طون اللي تيديروا لي فوندور في لي طاج ادمينستراتيف. دونك ما غاديش يبقاو كاع يديروا لي طاج ادمينستراتيف. دونك يا تعمر ليهم لو طون ليبر اللي تيديروا فيه لي طاج الاخرين، ولا تزيد ان فوندور. دونك يا دير هاد القضيه تزيد ان فوندور ولا تخلي هادوك، ولكن هادوك خصها تعاود تقاد ليهم لو طون ديالهم. دونك غيوليو مقابلين غير لي فيزيت، يلاه يساليو لي فيزيت مع لي كليون. دونك تنديرو في لا ريبونس 2 فوندور هكا والفيرغول داكشي اللي خرج لينا، ولا 3 فوندور. الا خرجت لكم مثلا 2.02 ولا 0.3 خليوها هكاك ماشي مشكل، ولكن تكون بحال هكا 30 50 سورتو لا فاتت 50 ضروري ديروا هكا جوج كدا سوا 3 فوندور تزيدوا واحد فوندور. دونك هذا هو ليكزارسيس. بديت لكم بلي زيكزارسيس دو باز، جيسبر تفهموا. غير راجعوا هادشي مزيان وضبطوا، بقاو تكتبوا هكا القواعد وكذا.